كبرات تخطاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إريسات زخري نملكياس معرض أب زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكتتالو بخبري نعدم ورحمة قابيت نتحسب كان ناي مقلاص ناس انت كبيد واغاز خفله غازيطኛ ملكياس محرت اب انذكر لا اوانيا نسو حسابو خغلص دمبرص زيبلو دمص عبوسات ينيرو انت سرعات بتكالاوي اغباب كمكوت بمبال غازيطا بممسرات استقالسيو اب 24/11/1998 قست لمنا تبهال غازيطا مسبصوتو مدهاني هايله يوسف الازارن هبت اب يمانن كوينو مسريتوا اتا غازيطا ازيا تفتاويت كونت مجمريا تجمر كلا اب حدا حتى ما حموش تشح تزرقح نيرا دحرقن اب سومون كلت غيزي اب نفس وكف حتى دما 10 شح بصيح نيرا كسعب مسكرم كلتشحن حدا نتعصو دما بهمو قصيلا حدا خابتي نتا غازيطا خطعبن بحزب تفتاونت نخلوان زغبره ناي ملكياس تحاحزايو اتوم الحزب بقدامنت زغدسو يللي عمق بزبله حستو دما يقربهم نابنت نتزتداخم مغعازيان شللتنت منغستي اب مفتاح معلتاو الشجرات حزبن زرزيرو يقربون يرو كم اون نتسنفنا زملؤ اهغراوي زمدناتات منغستي وقيسويو وي غبوخون وي اب غبو تصقع بمبال دما بملكعات تخم زقرب غيرو علامو تسرعات دبلوماسياوي قانقا خيلو حزبن هاجرن نمدحنيو ملكياس فتاو حزبن هاجرون ينيرو كل غيزي دما حزبو وغينو منغستي بدهو هونو اتي بلوص سرحو جن نعقون بصوتن اب شجر اتيوم اب كلتشحن حدن بوليتيكانياتاتن ناي بحت غازيطنياتاتن اتي اب ايرترا زلو سرعات انتاي كم زمسل نحزبي غناصيلوم ارأيوو اتي سرعات كمكتو مايكالن اسرارحو خيما حيشن غدلتاتو خي ارمن دما بحرياتو ايفقدلونيو سلازي اتي زخبل زبحال سغومتي نخوسد كدالو جمره لعلواي بعل سلطان تلفزيون إيرترا ناي بحت غازيطاتات غلتاتن كرما غزي هيبنا ينينا جن حدنت هاجر اب حدغا اتينو إلو كاب 10 شومون تمسكرم كتشحن حدن جميرو 10 حدل على وسب سلطانن 10 زخونو غازيطنياتاتن تاسيروم اب زقصل ورحي 3 غازيطنياتات توسيخوم رابعاي ون اب سغردوب كمستتحز تحبيرو شدوش غازيطنياتات جن بزي غلص غمن سودانن اثيوبيان اتيوم غل خاب ملكياس محرت ابن سمره ازازن نيروم صنيحوم ناب امريكا تسديدوم محبر غازيطنياتات ايرترا اب سدت دما مسريتوم ملكياس اب استفلاليا مراخبي بوزحان كم بعل ازمارينون تعواتن كصحف جميرو كن ميكياس سب كم سب مالتي ميكياس تماستري نوبلوسي منيو جن بزح سبا يفلطني يسب انا جن تحدث صبغي تحدث يقولي إن شاء الله كبجازت أو الصرحة رأي هونسي كم سبون عبسبينا خسرنا منياتو بياس فكار بكا فتيكا كالعالم يلا ميتي زبكا عند حر دست يبلغينا دم أبتاجت كايو كم زي مصلي هيكونن مصلينات بتشرش أو ضوء يقربن لجاسكا لغسي بتعمي دسمبد لغسيو انا حجس ولا حميمو درجه خلت عامت هيسرحني درجه خلت عامت كوينو صراحه يلا قال يلا مالتيو ستيل اب كم زخونتات اندهلوا مالتيو نحنت نفلط ان عده يرد نيرو اب ايرترا كيسرح مالتيو كسان دهلوا مالتي لذي لغاس لوح حلاي نسب دما بصبوق تدي خوينو سي كفو منم نايسب زي من مصحف قدس زنب امنت زلو حلايخا سبورتاوي العل كل فقرون حاليتهم دما بتم غازيطنياتات تاثيرهم زلو مالتي زي مفللاي لو من يوسف ذكره يعني هون سعيد ذكر يعني حين ما تشو يذكر ببحنتي ودقري مدهاني موصا عفو بقومت 24 ديو بمعالت سماعات ديو بمعالت حرنت ديو بمعالتي مسكرم حدا يلو ديسي قال أصور فتحنا دخون يبلو يخونو قال حدا غازيطنيا دخون بهوتي مصي يخون قال حدا سبدان نركب دخون دي وسيو
أنا دنقوري خنكون فولديت سرعتي بلا كاجن ميكاس حنت حكي مزرع ميس أندرستود زرودو أسد نميكاس زرودو كلها ناسي أبقى الأوانسي أب مقدو ترى تزايد تايم مالتي كي ترى أنا نسو فوليس لازنبر دقود أنا يا خوني انتاي أنا خاب نميكاسي كابت زعزن أن انتاي مسيلك نوسو دحينوس حدا معلت خمان بحر كانسي زعبو تزاري تايم مالتي مبزحت جزء مسكرم حدا مسكرم عصف شو من تهم تصغلو نتوم تأصورين أنا نعي ميكاس وتي لأنبر أصولين لما تأكل كان اتهزبي شنكيو بتستجبر بروباغندا تشنكيو أنا مسخو قوسي كألا نخلص رئيه إتي مش على كقيلتي إتي مالسي كمزي نوبسي بمدحانش صبوا تسمعوا زي كونس حماقكم السموع غير أنا نقول جن مكاس تيجي نالو مسيلكا بحفش مسكولو إرتراوي حبرتسب صبوا ركب غير بفلاي كاتينك مش مسلم إرتراوي مسلم صبوا ركب كم زنور ولا حاجة سب حبرتسب بفلوت أصابات يزوك سيلبريتي جنمال نمنتاي نحنا ايكونز بعد ميكاسي تاخذ لك عليه الميكاس سيلبريت زي مغبارناس كثيرنا ሽልማት ሚልኪያስ ምሕረት ኣብ ከም ጋዜጠኛ ኮይኑ እቲ ኣብ ትሕቲ ጽንኩር ኩነታት ዘበርከቶ ዕዮ ሃገራውን ኣህጉራውን ተፈላጥነት ከም ዝህልዎ ገይሩ ዝተፈላለዩ ኣብ ሰብኣዊ መሰላትን ጋዜጠኛታትን ዝግደሳ ትካላት ድማ ሽልማት ብምምርካት ኣፍልጦ ሂበንኦ ቴሌቪዥን ኤሪሳት ሓንቲ ካብኣቶም እያ ዓመታዊ ድማ ብስሙ ኣብ መዓልቲ ናጽነት ፕረስ ሽልማት ትህብ እዚ መስርሕ ኣብ ጉንበት 2021 ጀሚሩ ክሳብ ሕጂ ድማ ይቕጽል ኣሎ እቶም ነዚ ሽልማት ዝበቕዑ ህይወቶም ኣብ ሓደጋ ኣእትዮም ነቲ ኣብ ኤርትራ ዝፍጸም ዘሎ ግህሰት ሰብኣዊ መሰላት ብመልክዕ ስእሊ ድምፅን ጽሑፋትን ሓበሬታታት ዝእክቡ ዝስንዱ ዘሕትሙን ኣህጉራዊ ማሕበረሰብ ዘቃልዑን እዮም ብጀካዚ ዓዲ እንግሊዝ ዝመደበሩ ኣምነስቲ ኢንተርናሽናል ኣብ 27 ሰነ 2002 ነቲ ኣብ ኤርትራ ኣብ ኣስጋኢ ኩነታት ኮይኑ ዘበርከቶ ዝነበረ ዕዮ ኣፍልጦ ብምሃብ ሸሊምዎ ብተመሳሳሊ ኣብቲ ዓመት እቲኣ ሽልማት ፐርሲ ቆቦዛ ተዋሂብዎ እቲ ሽልማት መደበሩ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኮይኑ ኣብ ትሕቲ ጽንኩር ኩነታት ኮይኖም ኣብ ዕዮ ንዘበርከቱ ጸለምቲ ጋዜጠኛታት ዝወሃብ እዩ ውልቃዊ ህይወቱ ሚልኪያስ ምሕረት ኣብ ካብ ኣቦኡ ኣቶ ምሕረት ኣብ ዮሃንስ ካብ ኣዲኡ ወይዘሮ ሰማይነሽ ተስፋ ኢየሱስ ኣብ ከተማ ኣስመራ ከባቢ ኣኽርያ ተወሊዱ ወልዲ 4 ዓመትን 6 ወርሕን ምስ ኮነ ድማ ምስ ወለዱ ናብ ኣዲስ ኣበባ ኸይዱ ድሕሪ ናጽነት ኤርትራ ኣብ 1991 ኣብ ህንጸት ዝፈትዋ ሃገሩ ክሳተፍ ናብ ኣስመራ ኸደ ኣብ 1995 ድማ ብደረጃ ዲፕሎማ ካብ ኣስመራ ዩኒቨርሲቲ ተመረቐ ኣብ ሳልሳይ ዙር ወሪዱ ተዓሊሙ ሃገራዊ ግቡኡ ወዲኡ ተመልሰ እንተኾነ ኣብ ትንሱ ዝተመለሰሉ እዋን ዩኒቨርሲቲ ኣስመራ ብዓውዲ ሕጊ ብደረጃ ማዕረግ ዲግሪ ትምህርቲ ክትህብ ምስ ጀመረት ኣብ ዓመተ ትምህርቲ 1997 ብዓውዲ ሕጊ ብዲግሪ ተመሪቑ ኣብ 1996 እቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት ናይ ብሕቲ ጋዜጣታት ክጅምራ ፈቒዱ በዚ መሰረት ድማ ሚልኪያስ ዝርከቦም መንእሰያት ጋዜጣታት ብምሕታም ክንቀሳቐሱ ጀመሩ ሚልኪያስ መጀመርያ ኣብ ጋዜጣ ሪም ቀጺሉ ድማ ጋዜጣ ቀስተ ደመና ብምስራት ሰርሐ ነቲ ስርዓት ብድፍረት ብምውቃሱ ድማ ብዙሕ ግዜ ተኣስረን ተፈትሐን ኣብ 2001 ናይ ብሕቲ ጋዜጠኛታትን ፖለቲከኛታትን ክእሰሩ ምስ ጀመሩ ኣምሊጡ መጀመርያ ሱዳን ቀጺሉ ድማ ብኢትዮጵያ ኣቢሉ ንኣሜሪካ ተሰዲዱ ክሳብ ዕለት 21 መጋቢት 2021 ብሰንኪት ንነዊሕ ግዜ ዘሳቅዮ ዝነበረ ሕማም ዝዓርፍ ድማ ኣብ ፖለቲካ ሃገርና ብብቕዓት ተዋሲኡ እሞ ንሕና እውን ኣሰሩ ተኸቲልና ንሓቅን ፍትሕን ስቕታና ክንሰብር ንላቦ እንእግረ መንገድና ድማ ብምኽንያት መበል 50 ዓመት ዕረፍቱ ኣብ ጉዳይ ሚልኪያስ ኣዲብኩም ቃለ መጠይቕ ክትገብሩ ትደልዩ ኾነ ሓሳብን ርእቶን ዘለኩም ድማ በቲ ልሙድ ኣድራሻና info@erisat.org ክትጽሕፉልና ከም እትኽእሉ ክንሕብረኩም ንፈቱ ሰላም ቀንዲያ
Daily.